ابدأ يا دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح ناخذ Hematopoietic System Disorders. المحاضرة الأولى راح نحكي بها عن الأيرون deficiency أنيميا والميغالوبلاستيك أنيميا، والمحاضرة الثانية عن الهيموليتيك disorders. What is the definition of anemia? Anemia is defined as hemoglobin level in blood below the normal level for age and sex. Normal hemoglobin level بالadult male من 130 إلى 170 جرام per liter، بينما بالadult female normal hemoglobin level 120 إلى 150 جرام per liter. What is the classification of anemia? طبعا الأنيميا بها عدة طرق of classification بالاعتماد على المورفولوجي. نحن نقسمها إلى normochromic normocytic anemia، hypochromic microcytic anemia، وnormochromic macrocytic anemia and dimorphic anemia. الكروميك اللي هي نقصد بها نورموكروميك أو هايبوكروميك، هذا يقصد بها الصبغة أو الستين الموجودة بالار بي سي نفسه. من نجي نفحصه نخشى هل إنه الكلر ماله هو نفسه لون النورمال ار بي سي اللي يكون أقل. فإذا كان نفس النورمال يعني مقدار الهيموغلوبين الموجود بها نورمال نقول نورموكروميك، إذا كان أقل نسميه هايبوكروميك. المقصود بالنورموسيتيك أو مايكروسيتيك أو ماكروسيتيك أنيميا، الماكروسيتيك أنيميا نحن إيش نقصد بها؟ نقصد بها size of RBC. فإذا كان حجمه نفس حجم النورمال RBC نقول نورموسيتيك، إذا كانت smaller نقول عليها مايكروسيتيك، إذا كانت larger نسميها ماكروسيتيك. في حال إنه الأنيميا أو السلايد من نجي نفحص السلايد of blood نوع بينه نورمو مع مايكرو مع هايبوكروميك، يعني أكثر من نوع نسميها dimorphic anemia. الetiological classification of anemia هذا بينه أكثر من نوع. النوع الأول هو anemia of inadequate red cell production اللي نسميه low retics. الأنيميا of inadequate red cell production معناته إنه كمية ال RBC production أقل من النورمال. ويصير بيصير من اسمه inadequate معناته defect، ويصير بيصير بالstem cell. فأول شيء يصير عندنا stem cell failure اللي هي hypoplastic anemia. مرات ماكو stem cell failure، إيش السبب؟ deficiency بالفيتامينز أو اللي نسميها building units اللي نحتاجها على مود synthesis of RBC. فإيش مثل إيش؟ iron B12 folate and other deficiency. مرات البون مارو stem cells تكون normal، البيلدينج يونت ما بها deficiency. إيش يصير؟ يصير infiltration للبون مارو، يعني يجي فقط disease على البون مارو هو اللي يعمل inadequate production مثل اللوكيميا والفايبروسيس. أحيانا إيش يصير this erythroblasts، مجرد إنه يصير خربطة بالبرودكشن، مثال علينا هو الثلاسيميا. هسه خلصنا السبب الأول هو defect بالبرودكشن. السبب الثاني هو anemia of excessive red cell destruction مثل الهيموليتيك أنيميا واللي نسميها hydroxyurca. الأنيميا of excessive red cell destruction إيش يقصد بها؟ يقصد بها أنه هو adequate production، أكو RBC production، لكن إيش عيصير بها destruction damage في RBC قبل وقته. نحن اللايف سبان مع RBC ما 120 يوم. من يصير excess destruction قبل وقته إيش نسميها hemolytic anemia. هاي الأنيميا of excess red cell destruction قد تكون أسبابها intrinsic red cell defect، يعني defect داخل ال RBC نفسه، أو extrinsic red cell defect خارج ال RBC. الانترنسيك red cell defect ويصير بيصير؟ احنا قلنا defect بال RBC قد يصير بالممبرين مال ال RBC نفسه. مثال على الديفكت بالممبرين hereditary spherocytosis، راح ناخذها وحدة نشرحها. أو ديفكت بالهيموغلوبين synthesis داخل ال RBC، مثال عندنا الهيموغلوبينوباثي مثل السيكل سيل أنيميا وعندنا الثلاسيميا. أو ديفكت بالميتابوليك ميكانيزم اللي يصير داخل RBC مثل الإنزيموباثي عندنا G6PD.
هاي طبعا التقسيمات يمكن هسه راح تشعوها صعبة، بس إيش قد راح نشرحها وناخذها راح تبدون تفهموها بالتدريج. الإكسترينسيك ريد سيل ديفكت إيش يقصد بينه؟ قد يكون immune red cell destruction و non-immune red cell destruction. الاميون red cell destruction عندنا auto immune و allo immune و drug related immune hemolysis. مثال على الأوتو immune warm and cold antibody type، وعندنا مثال على الألو immune incompatible blood transfusion و hemolytic disease of newborn، مثل ما قلنا drug related immune hemolysis. النوع الثاني من الإكسترينسيك ريد سيل ديستركشن هو النون إميون. ويصير بيصير نون إميون انفكشن مثل الملاريا هيموراجيك فيفر والجانجرين، كيميكالز مثل الأوكسيدانت، فيزيكال ايجنت مثل البيرنز، وميكانيكال هيموليسيس مثل مايكرو أنجيوباثيك هيموليتيك أنيميا وكاردياك هيموليسيس. السبب الثالث للأنيميا هو البلاد لوس. فهسه صارت أسباب الكلاسيفيكيشن of anemia إما inadequate production of RBC أو excessive red cell destruction أو blood loss، وكل وحدة بيها تقسيمات شرحناها. هسه نبدي بالmost common type of anemia اللي هو iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia is the most common type of anemia. إيش هي أسباب الiron deficiency anemia؟ blood loss هو السبب الرئيسي بالايرون deficiency، ويحصل يصيب البيبتيك ألسر، esophageal varices، يصيب المنسترويشن in female. السبب الثاني هو dietary deficiency، ويصيب يصيب الpoverty poor people، religious trend، أكو بعض المعتقدات الدينية إنه هي خاصة بالهند وما هند ما يأكلون الانيمال فود فيصير عندهم iron deficiency anemia. وamong vegetarians الناس النباتيين أيضا يصير عندهم iron deficiency anemia. increased demand يعني مثلا هو المريض ما عنده blood loss ولا عنده dietary deficiency، لكن جسمه يزيد حاجته للأيرون. أيش وقت؟ pregnant women، lactating women، infancy and adolescence، في فترة المراهقة يزيد حاجة الجسم للأيرون. ممكن إنه ما عنده blood loss، ما عنده dietary deficiency، جسمه ما محتاج كمية زايدة من الأيرون، لكن إيش مشكلته؟ مشكلته هي بالabsorption of iron. بنسميها هاي الحالة مال absorption. ويصير بيصير مال absorption؟ يصير بالجاستريكتومي اللي يعملون عملية قص معدي وجلوتين induced enteropathy. ويصير بيصير الايرون absorption؟ هاي كثير مهمة. السايت of absorption of iron هو الدودينم and jejunum اللي هي parts of small intestine. فالabsorption of iron ويصير بيصير؟ يصير بالدودينم والجوجينم. هذا الايرون ابزوربشن اكو فقط فاكتورز تزيدوا واكو فاكتورز اخرى تقللوا. ايش هي الفاكتورز اللي تزيد الايرون ابزوربشن؟ اولا عندنا الفيرس ايرون سولت. الفيرس ايرون سولت مثال عليها الفيرس سلفيت والفيرس فيوميريت. تناول هذا النوع من السولت يزيد الايرون ابزوربشن. الأسيدك pH of stomach أيضا. فيتامين سي intake أيضا يزيد الابزوربشن. increased animal food. الايرون deficiency نفسه يزيد الايرون absorption. ليش؟ حتى يعوض كمية النقص الموجودة بالجسم. الهيموريج أيضا يزيد الايرون absorption أيضا حتى يعوض الديفيشنسي. ineffective erythropoiesis نفس السبب. والبريجنانسي مثل ما قلنا لأنه increased demand of body to iron. السايت اوف absorption مهم، والفاكتورز اللي تزيده أيضا مهمة. على العكس الفاكتورز اللي تقلل الايرون absorption ايش هي؟ decreased heme iron. ايش هو الهيم؟ تعرفون ايش هو الهيم؟ ما عندكم علم بينه؟ دكتورة جزء من الهيموغلوبين؟ هو فقط essential component مال الار بي سي، هو جزء من أجزاء الار بي سي. إيش يحتاجوا؟ يعني إيش شغله أو وظيفته بالجسم؟ هو يفيد على مود الأكسجين ترانسبورت. وين بنشوفه الهيم؟ نشوفه بالانيمال فود مثل الميت، السي فود، يعني موجود بالأكلات الحيوانية اللي مصدرها حيواني. فهي essential component of RBC important for oxygen transport.
من قل هذا الهيم، خاصة البور بيبل اللي هي فيجيتيريانز، قل الهيم إيش قل؟ قل الأكسجين ترانسبورت. فالبيشنت إيش راح يصير عنده؟ راح يصير عنده ايرون ديفيشنسي أنيميا. فرك ايرون سولت، مثال عندنا الفرك كلورايد. الكلايز احنا قلنا الاسيديتي هون قلنا تزيد الابزوربشن، هون بالعكس تقلل الابزوربشن الالكلايز. قلنا هون فرس ايرون سولت يزيد الابزوربشن، الفرك ايرون سولت ايش يعمل؟ يقلل الابزوربشن. الثانية الموجود بالشاي قلل الابزوربشن. ليش احنا مريض اللي عنده ايرون ديفيشنسي نقول له ما تشرب شاي؟ وعندنا الايرون اوفرلود، من يصير المريض عنده ايرون اوفرلود يجمع ايرون بالجسم، طبعا الابزوربشن راح يقل لانه ما يحتاجه. ايش هي signs and symptoms of iron deficiency anemia؟ pallor، tachycardia، palpitation، fatigue تعب، بايكا. ايش هي البايكا؟ المرضى اللي يصير عندهم iron deficiency anemia تزيد شهيتهم للشغلات اللي هي غير قابلة للأكل، مثلا يريد ياكل جص، يريد ياكل ورق، يريد ياكل ضغاب، هاي يسموها البايكا. تكبنيا on exertion، ايش هي التكبنيا؟ يصير عندهم ضيق نفس مثل يعني بعد الرياضة أو المشي السريع. smooth tongue، كولونيكيا and كيلوسيس. كولونيكيا هي الفينجر النيل يصير شكله يسموها كونكيف سبون شيب تشبه المعلقة. الكيلوسيس هي فقد thickening أو lesion موجودة بالأنجل of the mouth. وطبعا هذا ما سبيسيفيك للأيرون ديفيشنسي أنيميا، هذا يصير الكيلوسيس بأكثر من نوع بالأيرون ديفيشنسي أنيميا، لكن الكولونيكيا واحد من أهم أسبابه هو الأيرون ديفيشنسي أنيميا. هذه هي الكولونيكيا اللي هي concave spoon shape nail، هذه السموث تانك اللي يصير بالأيرون ديفيشنسي أنيميا. إيش هي الهيماتولوجيكال features of iron deficiency anemia؟ reduction in all red cell indices. عندنا فقط مقاييس نحن نفحصها في الدم، هذه إذا قلت معناها المريض كان صار عنده iron deficiency anemia. أول شيء نحن إيش قلنا بتعريف الأنيميا هو شنو؟ الهيموغلوبين يكون له، فالمريض أبو الهيرون deficiency anemia إيش يصير عنده؟ low hemoglobin level. ثانياً low PCV. إيش هو البي سي في؟ يسمونه الباكت سيل فوليوم. إيش هو البي سي في؟ باكت سيل فوليوم. هذا الباكت سيل فوليوم إيش يقيس البي سي في؟ يقيس the proportion of blood that is made up of cells. يقيس the proportion of blood. مثلا 40% بي سي في إيش معناته؟ معناته أكو 40 مليلتر of cells in 100 مليلتر of blood، يعني يقيس إيش قد أكو خلايا داخل البلد RBC يعني. المين corpuscular volume هذا يقيس الأفريج size of RBC، هون هذا يقيس إيش قد عندنا خلايا داخل البلد، هذا يقيس السايز of RBC بالبلد. المين corpuscular hemoglobin هذا يقيس الأفريج hemoglobin in quantity of RBC. ال MCHC هذا mean corpuscular hemoglobin concentration of hemoglobin in a given volume of packed RBC. انتم ما مطلوب من عندكم تعرفون هذول ايشنو، المهم انه يصير reduction بالهيموغلوبين PCV MCV MCH and MCHC. متى ما يكونوا قليلين هذول الامدسز نحن ايش نقول؟ المريض عنده iron deficiency anemia. زين، أنا أجي أفحص السلايد مال البريفرال بلد، إيش راح أشوف؟ هايبوكروميا. ليش؟ لأنه الهيموغلوبين إحنا قلنا تكون قليلة فيصير عنده هايبوكروميا. مايكروسايتوسيس الRBC يكون حجمه صغير with mild to moderate anisopoikilocytosis. إيش يقصد بالanisopoikilocytosis؟ variation in the size and shape of RBC. بالسلايد أخشع variation بشكل وحجم الRBC. فإيش نشوف بالperipheral blood؟ hypochronia، microcytosis مع anisopoikilocytosis، هذولي الRBC. البليتليتس usually increase، ممكن تكون normal، وعندنا الوايت بي سي عادة تكون
normal. نحن بالperipheral blood تعلموها دائما نحن نفحص 3 شغلات RBC white BC وplatelet RBC white BC and platelet. بالايرون deficiency anemia الRBC ايش يصير بيها؟ hypochromic macrocytic مع anisopoikilocytosis. البليتلت قد تكون normal قد تكون increase ما مهمة، والوايت بي سي هي عادة تكون normally. هذه hypochromic microcytic RBC. شوفوا هون الانايسوبويكولوسايتوسيس ايش قد واضح، الخلايا الRBC مختلفة بشكلها وبحجمها. ايش نسميها؟ نسميها anisopoikilocytosis. البون مارو بجماعة الايرون deficiency anemia، البون مارو ايش يكون هايبر سيلولر. ليش يكون هايبر سيلولر؟ حتى يحاول يعوض النقص الحاصل في البلد. نورموبلاست إريثرويد هايبربليزيا، هاي النورموبلاست راح يصيب بها هايبربليزيا، والنورموبلاست راح يكون بها فقط فيتشر معينة. ايش هي؟ شاقي اوت لاين، راح تكون هون شوفوا شلون هكذا كأنما طلع منها فقط خطوط، يسموها الشاقي outline مع vacuolated cytoplasm. اكو vacuoles داخل السيتوبلازم مع pyknotic nuclei. other hematopoietic cells are normal. ومن نجي نعمل الايرون ستين راح نشوف absent iron in the bone marrow. فالبون مارو راح يكون hyper cellular حتى يعوض الديفيشنسي. النورموبلاست ايش يصير بيها؟ هايبربليزيا. شلون تكون شاقي outline with vacuolated cytoplasm and pyknotic nuclei. Diagnosis of iron deficiency anemia. أنا شلون أشخص البيشنت with iron deficiency anemia؟ أولاً الكلينيكال داتا مثل ما قلنا pallor, fatigue, كولونيكيا, كيلوسيس, tachypnea on exertion, بايكا، هاي كلها هي كلينيكال. ممكن المريض من يصير عنده إحنا نشك بالiron deficiency anemia. ثانياً typical red cell morphology اللي هي hypochromic microcytic anisopoikilocytosis. تمام؟ reduced serum iron. من أجي أفحص السيرم iron طبعاً شلون راح يكون؟ هو iron deficiency راح يكون low serum iron. increased total iron binding capacity. شنو هو total iron binding capacity؟ هو فقط blood test to see if you have too much or too little iron. هو فقط فحص نحن من خلاله نعرف كمية البلد الايرون الموجودة بالجسم. الايرون الموجود بالجسم بيش يرتبط، يعني شلون يتحرك او ينتقل بالجسم؟ ينتقل من خلال ارتباطه بفقد بروتين معين نسمينه الترانسفيرين. بيش يرتبط بالبروتين اللي نسمينه ترانسفيرين. فالترانسفيرين متى ما كان قليل معناته المريض ايش عنده؟ موجودين انتم قولوا لي. يا دكتور ايرون ديفيشنسي انيميا. نعم دكتور موجودين. إيه. انيميا دكتور. العفو دكتور، هو اللي يقل الترانسفيرين لو الايرون اللي يرتبط به. التوتال ايرون بايندينج كاباسيتي ايمتى ما زاد معناته المريض عنده ايرون ديفيشنسي انيميا. ليش؟ لانه هذا يقول بايندينج كاباسيتي، هذا يعني ايش يقيس؟ يقيس كمية ارتباط الايرون. فاذا ايرون ما مرتبط بينه راح يظل فري، فايش راح يصير بينه؟ راح يكون هاي. فمتى ما زاد التوتال ايرون بايندينج كاباسيتي ايش معناته المريض ايش عنده؟ انيميا دكتور. ايرون ديفيشنسي انيميا. ايرون ديفيشنسي انيميا، يعني هذا التوتال هذا بعكسه، اذا قل معناته المريض باتجاه النورمال او انه بالعكس عنده ايرون اوفرلود. اذا زاد معناها المريض عنده ايرون ديفيشنسي انيميا. الترانسفيرين ساتوريشن هذا لا، اذا قل معناها ايرون ديفيشنسي انيميا، اذا زاد لا. الفيرتين ايضا من يقل الفيرتين معناها الايرون قليل. ايش هو الفيرتين؟ هو normally present بالسيلز، يعني بالار بي سي
نورمال الفيرتين موجود، حتى يسمونه البودي ستورز اوف ايرون، هو المخزن مال الحديد الموجود بالجسم. فالفيرتين هو blood protein that contain iron، هكذا نحن نعرفه. وأيمتى ما قل الفيرتين هو ما هو المخزن اللي يحتوي على الايرون؟ أيمتى ما قل معناته الحديد أيضا تنقل. البون مارو مثل ما قلنا نحن الهايبر سيلولار نورموبلاست هايبربليزيا، ومن نجي نعمل الايرون ستين أيضا راح نشوف إنه الايرون بالبون مارو راح يكون قليل. فهاي هي ways of diagnosis of iron deficiency anemia. النوع الثاني من الأنيميا هو الميغالوبلاستيك أنيميا. Megaloblastic anemia is defined as a group of anemia in which erythroblasts in bone marrow. أشنو هي؟ تعريفه هي نوع من الأنيميا. بيش تتميز؟ erythroblast الموجودة بالبون marrow أش بيها؟ شوفنا characteristic abnormality اللي هي maturation of a nucleus being delayed relative to that of cytoplasm. فهو عبارة عن نوع من الأنيميا. الديفكت ويصة بيصير بالبون مارو. أش نشوف؟ characteristic abnormality اللي هي أشنو؟ delayed يعني الجروث هذا أو الماتوريشن مال النيوكليوس راح يكون ديلي مقارنة بالسيتوبلازم. يعني السيتوبلازم يكون ماتور بينما النيوكليوس يكون بها ديلي maturation of erythroblast. فهي group of anemia in which erythroblast in the bone marrow shows characteristic abnormality. أشني هي characteristic abnormality؟ maturation of a nucleus delay relative to that of cytoplasm. ومن اسمه ميغالوبلاستيك يعني الار بي سي تكون حجمها كبيرة. من قلنا إذا حجمها كبير إيش نسميها؟ ماكروسيتك. فبالبلد فيلم إيش نشوف ماكروسايتس، هذه هي عشان حجمها يكون كبير. إيش هي أسباب الميغالوبلاستيك أنيميا؟ The two principal causes of megaloblastic anemia هي الفوليت deficiency and B12 deficiency. فالسببين الرئيسيين للميغالوبلاستيك أنيميا folate and B12 deficiency. Both vitamins are required for DNA synthesis. Abnormalities of vitamin B12 or folate deficiency يعني مرات هو المريض ما عنده deficiency بالفوليت وبالبي 12، عنده وين defect بالmetabolism of these two vitamins. مرات المريض ياخذ antifolate drugs مثل الميثوتريكسيت فيصير عنده deficiency بالفوليت. أحياناً الثيرابي with the drugs interfere with synthesis of DNA. إحنا ليش عم نحكي عن DNA؟ لأن B12 والفوليت بيش نحتاجهم بالDNA synthesis مثل السيتوسين، arabinoside, hydroxyurca, 6-mercaptopurine and other. والكحول consumption أيضاً له علاقة مع development of megaloblastic anemia. فأنتم حتى شوفوا كل هاي باقي النقاط كلها ترتبط بإيش؟ بالفوليت وبالبي 12، يا إما deficiency بيهم يا إما defect بالميتابوليزم مالتهم أو treatment مع drug تتعارض مع الانتيفوليت أو تتعارض مع السينثيسيس of DNA، وأخذنا أمثلة عليها. إضافة إلى أن الكحول ممكن يكون له علاقة بالdevelopment of megaloblastic anemia. إيش هي الكلينيكال feature of megaloblastic anemia؟ Symptoms vary from person to person تختلف but common symptoms are: أولاً عندنا general symptoms of anemia اللي هي fatigue, shortness of breath and pallor, nausea, diarrhea, low-grade fever and melanin pigmentation of skin. أيضاً المريض with megaloblastic anemia يصير عنده glossitis اللي هو inflammation بالتنج، يصير عنده angular killosis اللي قلت لكم هي فقد cracks أو lesion يصير بالأنكل of the mouth. أيضاً المريض with megaloblastic anemia يصير عنده bruises. ليش يصير عنده bruises؟ بسبب الثرومبوسايتوبينيا. إيش هي الثرومبوسايتوبينيا؟ البليتليت يكون عددها قليل أقل من النورمال، فالمريض يصير عنده بروزز اللي هو سببه البليدنج. أنيميا
and leukopenia may produce infection. إيش يقصد بالليكوبينيا؟ الليكوبينيا هي low white BC count. أنيميا الهيموغلوبين والار بي سي يكونون قليلين. ليكوبينيا الوايت بي سي تكون low. الثرومبوسايتوبينيا البليتليت تكون low. من تقل البليتليت اللي هي ثرومبوسايتوبينيا المريض يصير عنده bleeding. فإيش يصير عنده؟ بروزز. من يصير عنده ليكوبينيا اللي هي low white BC بالإضافة للأنيميا. الوايت بي سي هي شغلة إشنو؟ وظيفة دفاعية عن الجسم. متى ما قلت راح يكون عرضة للإنفكشن. بالإضافة إلى هذا المريض اللي عنده فيتامين B12 deficiency راح يصير عنده demyelinating disorder of peripheral nerve and the spinal cord. إيش يصير عنده؟ demyelinating disorder of peripheral nerve and the spinal cord. جماعة الفوليت deficiency يصير عنده mania, delirium and frank psychosis. شغلات psychological مثل الذهان، نوع من أنواع ال Obstetric complication and fetal abnormality particularly in folate deficiency. Obstetric يعني هي شغلات بالنسائية، جماعة النسائية يصير عندهم complication وعادة تكون مرتبطة بالفوليت deficiency. ليش دائما البريجننت وومن يعطوها فوليت؟ حتى هالساعة قبل ما يعملون بلاننج للبريجننسي، قبل ما يصير بريجننسي هالساعة الأبحاث الجديدة يعطوهم فوليت. Gonads is also affected ممكن تتأثر. والsterility is common in patient with either deficiency. والsterility ممكن يعني B12 الفوليت ممكن يكون أحد أسباب الsterility. Maternal folate deficiency has been implicated as a cause of a prematurity. مرات premature baby يكون واحد من أسبابه إنه المذر عندها deficiency بالفوليك أسيد. Folic acid supplement at time of conception مثل ما قلنا and in the time first 12 week of pregnancy. هو احنا ايش قلنا حتى مرات يعطونه قبل البريجنسي. هسه التوجهات الجديدة لأنه هو أمتى أهميته بالفيرست 12 weeks of pregnancy. ليش؟ حتى يقلل الانسيدنس of neural tube defect. شوف المذر اللي ما تاخذ فوليت احتمالية إنه الطفل يكون عنده neural tube defect أكثر من غيره. And most of a protective effect can be achieved by taking folic acid 0.4 mg daily. عشان واحد يعوض يعني يحاول إنه يمنع هذا النقص بالفيرست 12 week تاخذ المذر فوليك أسيد إيش قد الدوز 0.4 ملغ daily. High serum homocysteine lead to thrombotic disease, dementia and Alzheimer's disease. الهوموسيستين هذا يعني يدخل ضمن الميتابوليزم أو الميكانيزم مع الأكشن مع الفوليك أسيد. فمتى ما صار فوليت deficiency المريض راح يصير عنده high level of serum homocysteine. والهوموسيستين إيش شغله يعمل ثرومبوسيس. فمتى ما ارتفع زادت الثرومبوتيك ديزيز وتعمل dementia and Alzheimer's disease. هذه إيشني؟ هذه clinical feature of Megaloblastic Anemia. Hematological feature مثل ما قلنا ال RBC الماكروسايت شلون تكون ماكروسيتك ال RBC. فالأنيميا is macrocytic increased MCV. البريفرال بلاد ال RBC شلون تكون macrocytosis اللي هي large size RBC. شلون نوصفه oval in shape with marked red cell distortion اللي هو أشنو anisopoikilocytosis اللي هو variation the size and shape of RBC. The white BC usually reduced in number with hypersegmented neutrophils. النيوتروفيل احنا نعرف هي segmented cell. إذا صارت hypersegmented زاد عددها عن الحد الطبيعي نسميها hypersegmented neutrophil وهي وحدة من أهم علامات الميجالوبلاستيك أنيميا. بالسيفير كيسز إذا كانت الكيسز سيفير احنا ما قلنا بالكلينيكال سيمتوم المريض يصير عنده ثرومبوسايتوبينيا مع بروزز، ما قلنا انفكشن سببه ليكوبينيا اند انيميا. من ثالثة
ثرومبوسايتوبينيا مع أنيميا مع ليكوبينيا، هاي إيش نسميها؟ نسميها بانسايتوبينيا. فالبانسايتوبينيا إيش هي؟ أنيميا مع ليكوبينيا مع ثرومبوسايتوبينيا، يعني RBC ووايت BC وبليتليت كلهم يكونون له، بس هاي ما دائما تصير، إيمتى تصير بالسيفير كيسز. فهسه شلون نشخصها للميجالوبلاستيك أنيميا؟ قلنا بالايرون ديفيشنسي MCV وهيموغلوبين وPCV وMCH كلهم يكونون له. بالميجالوبلاستيك أنيميا الMCV شلون يكون؟ راح يكون هاي. بالبريفرال بلد من نجي نفحص البلد ماكروسايتوسيس الRBC يكون حجمه لارج، عادة تكون اوفال بس ممكن تكون راوندد، معاها ايش نشوف؟ انايسوبايكولوسايتوسيس اللي هو variation in the size and shape of RBC. زين احنا قلنا ايش نشوف؟ احنا بكل سلايد ندحق على الRBC والوايت BC والبليتليت. الوايت BC اشنو اهم ميزة تصير بالميجالوبلاستيك أنيميا؟ هايبر سيجمنتد نيوتروفيل. بالسيفير كونديشن RBC وايت BC وبليتليت كلهم لو ونسميها بانسايتوبينيا. هذه هي النورمال بلاد سمير نورموكروميك نورموسيتيك RBC. بينما بالميجالوبلاستيك أنيميا اشلون كنصات الRBC؟ شوفوا هوني لارج وأوفال، large oval RBC اللي نسميها ماكروسايت، تمام؟ الوايت BC قلنا اشنو اهم ميزة تصير بها؟ هايبر سيجمنتد نيوتروفيل. هذه هي الهايبر سيجمنتد نيوتروفيل. تعالوا عدوها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هايبر سيجمنتد نيوتروفيل. فالRBC large oval macrocytes أيضا نشوف انايسوبايكولوسايتوسيس يعني الفاريشن بالسايز وبالشيب ما كلهم متشابهين، معها hyper segmented neutrophil and these are the important feature of megaloblastic anemia. البون مارو مال الميجالوبلاستيك أنيميا ايش نشوف؟ هايبر سيلولار، مثل ما قلنا هايبر سيلولار حتى يحاول يعوض deficiency الموجودة بالبلد with erythroid hyperplasia. erythroid cells ايش نشوف بيها؟ احنا قلنا اهم علامات الميجالوبلاستيك أنيميا هو delay maturation بالنيوكليوس مقارنة بالسيتوبلازم. فايش نرشع؟ large cell with immature nuclear development. يعني ايش يقصد بالimmature؟ هو delay development او delay maturation of a nucleus مقارنة بالسيتوبلازم. nuclear cytoplasmic dissociation اللي هو اشنو؟ cytoplasmic maturation is normal but a nuclear remnant اللي هي نفسه delay maturation of a nucleus. giant metamyelocytes or stab cells أيضا و megakaryocytes may be large and hyperpolypoid. كلها هي ميجالوبلاستيك، كل الشغلات تكون large. الإريثرويد cells قلنا راح تكون large معاها nuclear cytoplasmic dissociation. الميتاميلوسايتس راح تكون giant والميجاكاريوسايت أيضا ممكن تكون large. What are the sources of vitamin B12 and what is the requirement of body of this vitamin? الفيتامين B12 is found in food of animal origin. فإحنا B12 من وين ناخذه؟ من الفود of animal origin. مثل إيش؟ مثل الميت، fish, eggs and milk. المينيمم daily requirement للأدلت هو 1 إلى 2 مايكروغرام. هاي كثير مهمة. إيش قد المينيمال daily requirement للأدلت؟ 1 to 2 مايكروغرام. إحنا من وين نجيب ال B12؟ من الفود of animal origin. الستورز زين نحن أخذنا له البدي وين يخزنه؟ الستورز of vitamin B12 mainly in the liver. وين صار ينخزن mainly؟ بالليفر. The stored B12 is sufficient for 3 to 4 years if supplies are cut off completely. يعني إذا هو إحنا قلنا B12 وين صار ينخزن؟ ينخزن بالليفر. إذا كان بالمخزن الموجود بالليفر كان بينه B12 كمية يعني مليحة، إذا الشخص انقطع عنه الB12
ظل 3-4 سنين ما ياخذ شغلات بها B12 ممكن الستورس الموجودة بالليفر تعوض. فإيش قد الستورس؟ 3 to 4 years. هاي الصورة خليناها حتى ما تنسوها. B12 وين stored؟ بالليفر. Absorption of vitamin B12 minor amount are absorbed passively، يعني 1% بس من فيتامين B12 absorbed passively. البقية إيش يحتاج؟ يحتاج الجاستريك intrinsic factor حتى يصير بينه absorption. The normal mechanism is through combination with gastric intrinsic factor. فB12 1% منه بس يصير بينه absorption passively. البقية كلتهم يعمل combination مع gastric intrinsic factor يلا يصير بينه absorption. فالB12 راح يتناوله الشخص، يدخل على الستومك، يتحد مع الجاستريك انترنسيك فاكتور، يعمل لنا فات كومبلكس. هذا الكومبلكس ويصل يروح على التيرمينال إليوم، هنوك راح يصير بينه absorption. فالابزوربشن اوف فيتامين B12 ويصل يصير بالتيرمينال إليوم. بعدين carried to target organ by special protein called as transcobalamin. بعد ما يصير بينه absorption بالتيرمينال إليوم، أشون راح يروح على التارجت organ اللي هو عادة الليفر، يروح by special protein called transcobalamin. فهسه الفيتامين B12 من وين نجيبه؟ من الفود of animal origin. الديلي requirement 1 to 2 مايكروغرام. الستورز ويصب بالليفر. إذا صار cut off supply إيش قد تبقى sufficient 3 to 4 years. الابزوربشن 1% منه يكون passively، الباقي يحتاج combination مع الانترنسيك فاكتور. بعد ما عمل complex مع الcombination فاكتور ويصل يصير absorption بالتيرمينال إليوم. بعد ما صار بينه absorption أشون يروح على التارجت أورجان؟ يروح باي سبيشال بروتين نسميها الترانسكوبالامين. هذا مخطط الشيء اللي حكينا عنه. هذا هو الكوبالامين أو اللي هو فيتامين B12، دخل للستومك، عمل فات كومبلكس معامل مع الانترنسيك فاكتور، بعدين جاء هون على التيرمينال إليوم صار بينه absorption، بعدين راح على التارجت أورجان اللي هو الليفر بواسطة الترانسكوبالامين. أنا مخططة لكم حتى أنتم تفتهمون الشرح السابق. إيش هي أسباب B12 deficiency؟ ليش الشخص يصير عنده deficiency of this vitamin؟ قد يكون nutritional، خاصة vegans اللي هي من الناس النباتيين. نحن قلنا B12 هو من الانيمال فود، إذا هو كان نباتي فطبعا راح يصير عنده B12 deficiency. وقد يكون ما عنده nutritional deficiency وإنما defect بالabsorption ونسميه malabsorption. إيش هي أسباب malabsorption of vitamin B12 deficiency؟ gastric causes pernicious anemia اللي هو defect بالintrinsic factor، أو congenital intrinsic factor deficiency، طبعا نصاب بها defect ما راح يصير بينه absorption، total أو partial gastrectomy، كل هاي تعطل الintrinsic factor. intestinal causes هاي بس تحفظوها، ما مطلوب منكم تفاصيل الديزيز. blind loop syndrome، jejunal diverticulosis، ileocecal fistula، anatomical blind loop، وintestinal stricture، وileal resection and Crohn's disease. هذه الأسباب اللي تعطل الabsorption of vitamin B12. هسه نجي ناخذ الفوليت deficiency. الفوليت هو عكس B12 present in both plant and animal origin food. ناخذه من الanimal food، ناخذه من plant food. Daily requirement are about 100 microgram. هذاك كنا بس 1 to 2، بينما هذا 100 microgram. الستورز of folate أيضا بالليفر، لكن الستورز تكون sufficient فقط 4 months. هوني B12 قلنا إيش قد تبقى sufficient 3 to 4، بينما الفوليت إيش قد بس تبقى sufficient stores 4 months. لكن الستورز أيضا يكون mainly in the liver مثله. الabsorption and transport of folate، هنوك قلنا absorption يصير بالتيرمينال إليوم. الabsorption of folate ويصير يصير from upper
third of small intestine ويصب في upper third of small intestine. The exact mechanism is not known. ما كثير واضحة مثل ال B12. Whether it is an active or facilitated diffusion هي ما يعرفون هي كانت active أو passive. mechanism واضحة، لكن الشيء المعروف إنه الابزوربشن بالupper third of small intestine. بالبلازما نجي نرجع أقول 2/3 من الفوليت ثلثينه free، بينما 1/3 loosely attached to البومين. بالبلازما ثلثين الفوليت يكون free، 1/3 يكون loosely attached to البومين in the form of methyl tetrahydrofolate. من يتحد بالألبومين إيش نسمينه؟ بأي صورة يكون بشكل ميثايل tetrahydrofolate. Causes of folate deficiency: dietary deficiency, alcohol drinking, infant with kwashiorkor, repeated infection, and those fed on goat milk. ليش goat milk؟ لأن يكون ما يحتوي على الفوليت فالطفل يصير عنده. أسباب أخرى malabsorption مثل gluten enteropathy، congenital defect مثل selective folate malabsorption، drugs excess utilization excess demand مثل pregnancy، prematurity، chronic hematological disease، chronic dialysis اللي دائما يعملوه الكلى بصورة دائمة، وantifolate drug مثل anti-epileptic، alcohol and methotrexate. How we diagnose megaloblastic anemia? Typical clinical setting. قلنا general features of anemia، قد يصير عنده bruises بسبب الثرومبوسايتوبينيا، قلنا ممكن يصير عنده repeated infection بسبب الليكوبينيا، من عداها prematurity إذا كانت pregnant، psychological disorder، مرات يعمل sterility، نفس الكلينيكال feature اللي أخذناها. hematological findings إيش قلنا؟ RBC تكون macrocytic، من عداها الوايت بي سي إيش تصير؟ هايبر سيجمنتد نيوتروفيل. البون مارو ميجالوبلاستيك إريثرويد هايبربليزيا، قلنا يكون هايبر سيلولار بون مارو، الإريثرويد سيل يصير بها هايبربليزيا، من عداها الديسوشيشن اللي يصير للنيوكليوس يصير بها delay maturation in comparison to the cytoplasm. هذه هي البروزز اللي سببها ثرومبوسايتوبينيا اللي يعمل بليدنج. هذا هو الكيلوسيس اللي قلت لكم هو عبارة عن كراك أو فقد ليجن يصير بالأنجل. طبعا هو ما سبيسيفيك نوع مخصص من الأنيميا، ممكن يشوفوا بالأيرون ديفيشنسي بالميجالوبلاستيك عادي، بس هو واحد من الساينس أوف أنيميا. هاي المحاضرة الأولى خلصت، هسا نبدي بالثانية.